اش يدير هذاك تما؟ ما شكون اللي كيتلبد ليا هنا؟ خليها على الله صح. عرفت شنو هاد العجب هذا؟ فين الضل هاني؟ فين اخو هاني لاباس عليك؟ شو راه مشيت للغابة ولقيت واحد خونا تيخدم في هاد اللعيبة هادي. شنو هي هادي؟ شوف. ازقا اخويا هادشي راه ما شوف تيتشافش. اصاحبي. ازقا شوف ما تيتشافش اصاحبي هادشي ما صافي تيتشافش. صافي ويلي صافي كيبان لي السمايكه ولا مصمك هي. مشات هاد الالماسه وانا حطيتها هنا خبيتها. شكون اللي كيتلبد ليا هنا؟ بلاتي بلاتي، ياك ما هي ديك الالماسه اللي كنقلب عليها؟ دابا غنمشي لعندها. السلام عليكم. وعليكم السلام. راه نشوف فيك هاد اللعيبة. لا زكا اخويا. وراه هاد اللعيبة راه ديالي انا، راني خبيتها في واحد الحفرة وشتك فاش هزيتيها. المهم قصة طويلة ديالها. يلا عاود لي اخويا القصة ديالك. القصة ديالها خويا شوف غنعاود ليك وتصنت ليا وعطيها ليا. واه. المهم قصة واحد خونا تنعرفو كان ديما تيديها معاه. هاد التوشيه كان ديما هازها معاه واحد النهار ويهبل. فاش لقينا السبب علاش؟ لقينا السبب ديال هاد التوشيه هادي هي اللي هبلاتو، بقات تابعه في هبالو تهبل. المهم عطاها ليا انا راه خبيتها، بحثت على بنادم باش بنادم ندير فيه خير، فهمتي؟ صافي هاك اخويا. صافي جزاك الله خيرا. هادي راه كنتي غتضيع لك حياتك. اللهم الله يحفظك. رجعوها لبلايصتها. الله يحفظك. الله خويا. الله يعاونك. شحال من واحد ضحكت عليه، ولكن هاد الالماسه راه الكنز، وإلا بعتها غادي ندير لاباس.